غنخدمو système de numération، ياك؟ قبل ما نخدمو système de numération خاصنا نقراو كيفاش كت convertir ال data، ياك؟ قلنا اي معلومة في l'informatique شنو كنسموها بعشراوي؟ اي معلومة شنو كتسمي؟ اي معلومة في l'informatique شنو كنسموها؟ شنو كنسموها اي معلومة فين ما كانت؟ عندنا message، vidéo، شنو كتسماش في l'informatique؟ وعليه شنو كتسمى؟ تسمىها شنو كتسمى؟ data، ياك؟ data. هاي data، ياك؟ هذا possible تكون اش؟ possible تكون message، ياك؟ message، ها document يعني fichier، ياك؟ possible تكون fichier. ها شنو اخر ثاني؟ possible تكون اش؟ فيديو قلت لك. possible تكون فيديو، ها ممكن تكون image، audio صوت. إذا عندنا فيديو، possible تكون vidéo، image، صوت، message، ياك؟ هذا ال message كيفاش يكون؟ possible يكون اش message؟ les alphabets، حروف، يقدر يكون حروف وارقام بحال شي password، يقدر يكون اش عاوتاني؟ les emojis. message وصافي، vidéo، image، صوت. يعني هادو كيتسموا data. دابا السؤال اللي عندنا هنايا، عندي واحد l'appareil هنايا، appareil A، عندي appareil B، عندي ordinateur واحد، ordinateur جوج. مثلا نصيفط واحد فيديو من A jusqu'à B، ياك؟ صيفطهم في ال réseau. هذا الفيديو هذا واش كيمشي كفيديو؟ واش كيمشي في ال réseau ك vidéo؟ لا. هاد l'image كتمشي ك image في ال réseau؟ لا. علاش؟ علاش؟ علاش حسن؟ علاش؟ علاش؟ شنو السبب؟ علاش؟ ليس ما كيبقاش فيديو كفيديو، ياك؟ حتى ال réseau، في ال réseau les ordinateurs، les appareils، كيما كيكون l'appareil سواء PC ولا شي حاجة كيما كانت، ما كيقراش ال vidéo ك vidéo ولا message ك message في ال réseau. L'ordinateur ما كيعرفوش هذا الشيء هذا، دير transfert ديال message في ال réseau ما كيعرفش message ولا فيديو. شنو خاصو يوقع؟ خاصو ت convertir، تحول لاش؟ ال binaire. خاصو ت convertir ال binaire. شنو اسمو ديك المرحله؟ تسمى codage. يعني هاد ال data هادي سواء كانت message، vidéo، message، vidéo، image، صوت، son، خاصها ت convertir، خاصها ت convertir. شنو كتسمى ديك المرحله؟ ال codage. هنا غيكون ال codage، هادي اول مرحله، ال codage. علاش كنديرو ال codage؟ علاش كنديرو ال codage؟ كان ال réseau، les ordinateurs ما كيعرفوش message ولا فيديو، كيعرفوا لغه. شنو اللغة كيعرفوها؟ ال binaire. كيعرفوا ال binaire، يعني هي ال codage ال binaire. شنو غنكتب هنايا؟ ال binaire، شنو كيكون في ال binaire؟ واحد و zéro، zéro واحد، مثلا واحد zéro واحد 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 zéro واحد. هاد تكون بحال هكا، كدير ال codage تكون بحال هكا، دير هادي لغة الكمبيوتر هي zéro واحد. دابا la plupart ديال الناس شنو كيتسحابوا؟ كيتسحابوا بلي les ordinateurs كيقراو غير zéro واحد. هاد zéro واحد شنو؟ ماشي nombres، ماشي ارقام. واش راهو قلنا les ordinateurs كيعرفوا zéro واحد. هاد zéro واحد شنو كيعلموا؟ هاد zéro واحد ماشي حروف. دابا شنو كنقصدو بلغه الكمبيوتر؟ كيعرف zéro واحد. هاد zéro واحد شنو كنقصدو به؟ واش رقم؟ on ولا off؟ الا كان واحد شنو كنقولوا؟ واحد. الا كان اش؟ on. يعني اش؟ كاين courant، كاين التيار، كاين واحد ال signal، ياك؟ zéro off يعني اش؟ ما كاينش ال courant، ما كاينش التيار. مزيان. ماشي كنقصدو به واحد و zéro كرقم ك nombre، لا. حقا les appareils. téléphonique ولا ال PC ما كيعرفوش شنو هما ال zéro واحد، ما كيعرفوا حتى شي حاجة من غير الطياره. كتكون واحد شحنه كهربائية غاديه، فاش كتطلع شوف اش كتسجل، عندنا واحد. تبقى غادا تطلع عاوتاني، كتسجل عندنا واحد. الى هبطات كتسجل عندنا zéro. هكا كيتقرا، هكا ال processeur كيقرا هادشي هذا، كيوصل ال message transistor، هو كيعطي ال processeur، ال processeur كيكتب هذا ال message هذا. هذا موضوع اخر نهضروا عليه. اللي خاصكم تعرفوا دابا هو ان لغة الكمبيوتر هي ال zéro واحد، ال binaire. ولكن ال binaire ماشي ال zéro واحد كيقرا هو كرقم، كيقرا ك signal، ك courant. كاين courant، ما كاينش courant. اغلبية الناس شنو كتسحاب لهم؟ بلي ال zéro واحد راه رقم، راه الكمبيوتر كيقرا zéro واحد. ما كيقراش الكمبيوتر zéro واحد. هاد zéro واحد راه ضرب zéro واحد. اما شوف الاس اش off on، كاين التيار، ما كاينش التيار، كاين ال courant، ما كاينش courant، ياك؟ من هذا ال bit، ياك؟ ال binaire. مزيان. قلنا ال data possible تكون message، vidéo، image ولا صوت، ياك؟ قلنا اش الكمبيوتر ما كيعرفش داكشي هذا، ما كيعرفش يكون image ولا فيديو ولا. باش دير transfert ديال ال data في ال réseau، تصيفط واحد ال message من appareil ل appareil. قلنا ال réseau، l'ordinateur شنو كيدير؟ ما كيعرفش داكشي هذا، خاص يدير codage. ملي كيدير codage كيتكونفيرتا لل binaire. قلنا zéro واحد ما كيقراش حسب اش، ما كيقراش كرقم كنوع، كيقرا اش؟ اشارة كهربائيه. كاين ال courant، ما كاينش ال courant، واحد اش on، zéro off، ياك؟ عاد قلنا هذا ال binaire، ياك؟ هذا ال binaire شنو يجي بعد ال codage؟ Décodage. عاد قبل ال décodage شنو كاين قبل ال décodage؟ اش؟ Décodage. المرحلة الثانية شنو دور ديال ال découpage؟ شنو الدور ديالو؟ اش كيقسم؟ هاد ال data اللي كانت كبيرة شنو وقع لها؟ شنو خاصو يدير لها؟ يقسمها plusieurs parties صغار. شنو كنسموهم؟ Paquet. كنسموهم paquet، ياك؟ كنسموهم paquet. دابا انا عندي مثلا واحد الفيديو في مثلا 16 جيجا مثلا، ياك؟ 16 جيجا بغيت تصيفطو في ال réseau. زعما ال réseau عاوتاني ما كيبقاش ديك الفيديو، شنو غيدير؟ كونفيرتيها لل binaire. ها هو كونفيرتيها لل binaire وهي 16 جيجا. بدا وقع شي مشكل تما، شنو غنديرو باش تمشي ديك ال data مزيان ما فيها حتى شي مشكل؟ شنو غنديرو؟ كنقسموهاش plusieurs parties صغار. شنو كنسموهم؟ Paquet، ياك؟ هاد الديكوباج غيعطينا paquet واحد. غيعطينا paquet جوج. يسال نسود حنا غادي paquet ثلاثة، مو غادي هو قسمها ل parties صغار. مزيان. شنو كيجي بعد الديكوباج؟ شنو اجا؟ Transmission réseau. Transmission réseau. Transmission réseau. مزيان. شنو دور ال transmission réseau؟ شنو الدور ديالو؟ هاد ال paquet هادي شنو غدير باش نوصلو واحد destination finale، باش نوصلو مثلا ال serveur، شنو غادي غتكون فيه؟ في ال PC، هي في ال PC، من بعد الروتور، ها switch، عاد serveur، عاد serveur. من ال PC، ال routeur، switch، serveur، ياك؟ شنو كيتبع المرحلة الرابعه؟ هذه الثالثه. شنو كيتبع؟ Décodage. Décodage. شنو كيوقع في ال décodage؟ كاين ال décodage، ال codage العكس تاعها. ها هي ال data وصلت 0 1 وصلت، شنو يوقع ليها؟ قلنا من هنا لهنايا كيوقع ديك ال codage، ياك؟ كتكونفيرتا ال binaire، ياك؟ علاش كتكونفيرتا ال binaire؟ باش دوز في ال réseau، حقيقة ال réseau ما كيعرفش شنو هو ال message الفيديو، خاص تكونفيرتا ال binaire. باش ال message، باش ال réseau يسمح لها دوز، وحتى ال PC تا هو يقراها، تدخل عنده كاشارات كهربائيه. كاين ال courant، ما كاينش courant، zéro كاين courant، zéro ما كاينش courant، واحد كاين courant. داك ال signal كيوصل عند transistor، transistor كيعطيه لل processeur. عاد ال processeur شنو كيدير؟ كيدير ال décodage. ملي كيدير، شنو ال décodage؟ من هنا لهنا، العكس، شنو كيطلع لنا؟ هاد ال message كيطلع message، وهاد الفيديو كيطلع فيديو، وهاد l'image كتطلع image، ياك؟ يعني كيف كتوصل ال data؟ هنا كتوصل ال data. مزيان. دابا حنا عرفنا كيفاش كيدير transfert ديال ال data من appareil A appareil B، ياك؟ شنو لاحظنا هنايا؟ بلي transfert ديال ال data كتمشي على شكل اش؟ عندنا واحد appareil A، واحد appareil B، transfert ديال ال data، ياك؟ كتمشي forme de paquet، forme de paquet. هاي كتمشي على forme de paquet، ديما ديما كتمشي forme de paquet، ياك؟ كنا ال paquet تبقى تقسم plusieurs parties صغار باش تمشي ما يوقع فيها حتى شي مشكل. ملي كتكبر ديك ال data تقسم، ياك؟ هذا هو découpage. مزيان. اشنو ال système عندنا هنايا؟ ال binaire. علاش عرفنا ال binaire؟ كاين zéro واحد. شنو la base ديال ال binaire؟ هو جوج. la base ديال هو جوج، ياك؟ ها هو la base ديال هو عندنا هادو، عندنا zéro واحد، la base جوج. ديك ال binaire من جات؟ هي من ال bi، من ال bi. إذا هذه الكلمة يونانية، bi هي رقم جوج، ورقم جوج، يعني علاش كاين la base جوج؟ كتكون من zéro واحد. وهذا هو le rôle ديال ال système de numération، ياك؟ وهكا كت transférer ال data. اللي خاصكم تعرفوا بان ال data كتكون قبل ما transférer خاص يوقع عليها ال codage. علاش خاص يوقع ال codage؟ لان علاش كان ال réseau، l'ordinateur ما كيقراوش ديك les nombres، حرف ولا، فهمتي؟ حنا شنو عرفنا؟ حنا قرينا les nombres، غير الارقام، ياك؟ الارقام كنخدموا عليهم، ولكن عمرنا خدمنا الحروف، les alphabets. مثلا عطيتك مثلا الحرف هذا، مثلا هاي، مثلا كيفاش كتمشي؟ كيفاش كدير ال codage؟ والله كيفاش كدير ال codage؟ حنا قرينا les nombres، الارقام. كنعطيكم 25، كنقول لك convertir ال binaire، كت convertir ال binaire، كتبقى دير التحويلات، كت convertir من décimal binaire. شنو كنديرو من décimal binaire؟ شنو كدير؟ كنقسمو على جوج، حنا كنبقاو غاديين، ياك؟ وكنعطيك واحد الرقم فيه 0 1. دابا عرفتي انا الكلمه ديال H majuscule و minuscule، مثلا hi، صيفط message، سميتو hi مثلا، صيفط شي واحد، كيفاش هاد hi كت convertir؟ كدير لها codage، كتعطيني 0 1. ما قريناهاش. شنو خاصنا ندير في نظركم؟ هاد H خاص يكون عندها واحد الرقم باش ندير ال codage. هادي خاص يكون عندها رقم، ياك؟ هادي خاص يكون عندها رقم. هادي الساعه ندير ال codage، ياك؟ باش convertir ها مثلا ندير ال codage، شنو خاصني نعرف؟ خاص يكون عارف code ASCII، code ASCII، code ASCII. هاد code ASCII واحد طابو، ياك؟ فيه الحروف كامله، ياك؟ كل حرف عنده واحد الرقم ديالو. مثلا H je pense فيها 270. بالنسبه لهاد l'étape تاع code ASCII، ضروري خاصنا نركز عليها ونشرحها مزيان باش ما يبقى عندكم فيها حتى شي مشكل. كيف قلت لكم قبل في الفيديو، حنا الا بغينا نديرو transfert ديال ال data خاص كلشي ت convertir للبيتات، لل binaire، ال bit ال zéro واحد، باش يمشي في ال réseau، وفي ال réseau ما يوقع فيه حتى شي مشكل، يدير لي découpage. هادشي شفناه. المهم l'essentiel هو انه اش يت convertir لل binaire صحه، خاصو يت convertir لل binaire، حقا ال réseau ما كيعرفش شي حاجه من غير ال zéro واحد. ال zéro واحد قلنا راه اشارات كهربائيه كيدوزو في ال réseau، كيوصلوا داك l'appareil اللي كيصيفط داك ال message، كيوصل الترانزيستور، دوك الترانزيستورات هما كيتكلفوا بداك ال message، وال processeur كيدير ال décodage. هادشي راه شفناه باين. دابا المشكل اللي عندنا هنايا وبسببه غنتعرفوا على code ASCII هو انني غنصيفط انا واحد ال message كيتكون من les alphabets، كيتكون من الحروف، وحنا شفنا قبل كيفاش ن convertir و غير الارقام، غير القيم الرقميه لل binaire. ما كنعرفوش كيفاش ن convertir و مثلا bonjour ولا مرحبا بالعربيه، ما كنعرفش انا كيفاش ن convertir ها لل binaire. هنا جات code ASCII، وهذا code ASCII كيعطي كل حرف. كل حرف كيعطي واحد القيمة الرقمية ديالو، وديك القيمة الرقمية اللي كنستغل انايا وكن convertir ها لل binaire عادي، باينه. كما كتلاحظوا هنا في الجدول، عندنا كل caractère عنده واحد القيمة رقمية خاصة به. العمود الاول كيبين لي القيمة بالنظام العشري، système décimal، والعمود الاخر كيبين لي التمثيل ديال نفس الحرف بالنظام الثنائي، système binaire. مثلا عندنا الحرف A majuscule، خاصكم تعرفوا باللي A majuscule ماشي a minuscule، راه كاين فرق بيناتهم، كل وحده عندها قيمة رقمية ديالها. عندنا حرف A majuscule، القيمة ديالو في النظام العشري هي 65. الا حولناها لل binaire راه باينه، بتعطيك 0 1 والزيروات وواحد، جوج أس 6 هي 64، بيخصني واحد باش نكمل 65، هي جوج أس 0 هي 0 1 0 0 0 0 0 1، باينه. هذا يعني ان l'ordinateur ولا داك l'appareil باش خدام، ملي كنكتبوا له مثلا حرف A راه ما كيشوفهاش كحرف كشكل، لا، راه كيتعامل معاها كسلسله من البيتات 0 1. نفس المبدا كيطبق على باقي الحروف والارقام والرموز. مثلا عندنا حرف B راه عنده قيمة رقمية ديالو هي 66، ورقم 0 القيمة الرقمية ديالو هي 48، وكل واحد فيهم عنده واحد التمثيل خاص به في النظام ال binaire، في ال système binaire. وكنلاحظوا كذلك حتى في الجدول عندنا ما يسمى بال caractères de contrôle، بحال entrée، étape، échap. حنا غاديين، هاد الرموز ما عندهمش واحد الشكل مرئي، ولكن عندهم واحد الوظيفة داخل النظام. الخلاصة هو ان code ASCII هو مرحلة اساسية في عملية ال codage، ياك؟ علاش؟ لانه كيعطي لكل حرف واحد القيمة الرقمية ديالو، وديك القيمة الرقمية اللي كنتعامل معها انايا باش convertir ها لل système binaire. المهم راه هادشي راه باين. اللي خاصكم تعرفوا بان code ASCII راه هو ضروري باننا باش نجبدوا واحد القيمة الرقمية ديال واحد الحرف، باش نهز داك القيمة الرقمية ون convertir ها لل binaire باش تدوز في ال réseau، باينه. دابا حنا عشان تعرفوا من بعد نطرفوا على كودات اخرين. علاش؟ حقيقة ال code ASCII ما كيدعمش العربيه، هادشي غنشوفوه من بعد. واللي خاصكم تعرفوا، l'essentiel اللي خاصكم تعرفوا هو انه les alphabets خاص يدار لهم، خاصنا نمشيو لل code ASCII باش نهزو واحد القيمة الرقمية ديالهم، وعاد ديك الساعات انا شنو ندير؟ ن convertir ها لل binaire وحنا غاديين. وقيل هادي قيل 72، ما عقلتش، ولا 65، ما بقيتش عاقل، 65، وقيل 72، كنتاكد ياك. كتشوف داك code ASCII، وكتشد هذا الرقم هذا وكتشوف كدير ليه، كتحولو لل binaire، وهذا كتحولو لل binaire. ملي كيعطيك 0 1 كيعطيك code 0 1، كتجمعهم صافي بحال هكا. مثلا عاد كتكمل ديك المرحلة تاع découpage، transmission réseau، décodage، عاد كيطلع ال message. ها ديما حنا ال message ديما خاصك ت convertir اش؟ لل binaire، ضروري ت convertir، سواء كان message ولا صوره ولا فيديو ولا صوت. مزيان. ها هو حنا عرفنا ال message كيفاش كيت convertir، ولكن كاين واحد المشكل، ال code ASCII هذا ما كيدعمش عربيه، ولا كان message عربيه. code ASCII فيها les alphabets français A jusqu'à Z، ما فيهش les émojis، وفيه les chiffres وداكشي تاع الرموز وداكشي، ولكن ما فيهش عربيه، ما كيدعمش عربية ولا اللغة الصينيه، يعني كاين مشكل. كاين بعض الكودات اخرين عاوتاني، كاين الانيكود، كاين UTF-8، كاين بزاف، نشوفو من بعد ياك. بلي خاصكم تعرفوا دابا، خاصكم تعرفوا بلي ال transfert ديال ال data كتمر على الطريقة هادي. خاصكم تعرفوا عاوتاني بلي ال réseau، les ordinateurs ولا كما كان l'appareil ما كيقبلش يكون message ك message. شنو خاصو يوقع ليه؟ خاصو يتحول لل binaire، عاد ديك الساعة كدوز، عاد ديك الساعة كدير découpage، عاد ديك الساعة كيطلع لك message. هادشي خاصكم تعرفوا. ديما في ال réseau خاصهم ب 0 1، وداك 0 1 ماشي رقم، ماشي 0 1 راه اشارة كهربائيه. دابا السؤال اللي عندي، كيفاش كيت converta، كيفاش كيدير transfert ديال الصوره، كتسيت واحد التصويره، في نظركم كيفاش ندير transfert ديال واحد التصويره، واحد image، ويدير لها اش؟ يدير لها ال codage، découpage، transmission réseau، علاش décodage؟ شنو غيوقع؟ كتقسم حتى هي، علاش كتقسم؟ علاش كتكون التصويره ب10؟ عندك واحد التصويره ياك وكبرتيها بزاف، بقيتي كتكبر فيها، شنو كيطلع عندك؟ مربع صغير. شنو كتسمى داك المربع الصغير؟ شنو كيتسمى مثلا؟ كيتسمى البيكسل، كيتسمى البيكسل. انا عندي واحد التصويره هنايا، عندي واحد التصويره هنايا، عندي واحد التصويره، هاد التصويره بقيت كتزومي فيها، كتكبر فيها. مثلا عندك شي تصوير، مثلا شي تصوير شي تليفون عيان، كتبقى تزومي، شنو يطلع عندك؟ كيكون مربعات صغيورين، كيكون مربعات، هادو كيتسموا البيكسل. شنو كيوقع في ال transfert ديال ال data في ال réseau؟ شنو كيوقع؟ هاد التصويره هادي كنبقى ناخذ كل بيكسل وكنترجموه لاش؟ كيعطينا واحد الكود. هاد كاين واحد سميتها RGB، هاي RGB، يعني couleur عنده الاحداث تاعو، عنده واحد الرمز ديالو. مثلا احمر، روج، هذه rouge، green، bleu، rouge 255، اش احمر غامق، احمر احمر. شنو فيه؟ ها هو 255. شنو غيكون في ال gris؟ غيكون فيه zéro، وال bleu غيكون zéro، ياك؟ ها هو الروج. بالنسبة لل green شنو غيكون فيه؟ في نظركم اللون green شنو غيكون فيه؟ zéro، 255، zéro. المهم، من بعد ما كبرنا هاد الصورة هادي كما كتشوفوا هنايا، ها هما هاد المربعات هما les pixels، كنهضر عليهم من الصباح. هادو هما les pixels. فاش كتزومي شي تصويره كيطلع لك هاد المربعات الصغيورين، ياك؟ وهاد المربعات الصغيورين هما القالب، فهمتي؟ هما اللي كيتكونفيرتاو لل binaire، ياك؟ يعني كنشدو ديك التصويره كنكبروها بزاف، كتعطينا المربعات الصغيورين كما كتشوفوا هنايا. ها هو عندي الزرق هنايا، عندي البرتقالي. هاد المربعات الصغيورين هما les pixels. هاد البيكسل كل مربعه هنايا عندها واحد القيمة ديالها، ياك؟ ديك القيمة كنسموها RGB. علاش RGB؟ RGB، نرجعو للموقع هنا، ها هي RGB، ها هي، شوف RGB، R هي red، green، blue. يعني داك المربع الصغيور عنده واحد القيمة كنسموها RGB، ياك؟ داك اللون كنحددو بهاد ال RGB. كيفاش كنحددو بهاد ال RGB؟ مثلا الاحمر، شنو غندير في ال red هنايا؟ كما كتشوف غندير 255، 255، وغنجي في ال green غندير ال zéro، وفي ال bleu zéro، وغندير entrée، وغيعطيني ال red، عطيني الاحمر، هو الاحمر. بغيت القيمة هنايا لتحت FF0000، هادي راه ال hexadécimal، غنشوفها من بعد. هادي كنخدمها بزاف ملي كري شي موقع، ملي كري شي site web، كنخدم بزاف في HTML و CSS. هادي كنخدمها في CSS، هادي في CSS كنحط ال hexadécimal. غنعطيكم واحد المثال. غنجي هنايا وغنجي في Visual Studio، كما كتشوفوا هنايا هو ال file سميتو .css، ياك؟ الا جينا هنايا غيبان لكم اللون بال hexadécimal، هذا بال hexadécimal، شفتوه؟ possible نغيرو، مثلا ردو احمر، ها هو بحال هكاك، هو بيعطيني هاد القيمة هادي بال hexadécimal. هو عندي واحد couleur اخر عاوتاني هنايا، هذا border bottom، ها هو اللون ديالو بال hexadécimal. مزيان، هادي باينة، نفوتوها، ياك؟ علاش هنا نشوف هنا عندي شحال؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، هنا عندي ستة، ماشي بحال هنايا كنديرو RGB عندي رمز، هنا عندي ثلاثة، هنا عندي ستة. علاش؟ إلا جينا هنايا ها هي hexadécimal code RRGGBB، ها هي كنديرو ستة هنايا. ها هو ال couleur black، ها هو بال hexadécimal، ها هو RGB 000. إلا كان ال black 000 بيكون الأبيض 255، 255، 255. بس السؤال اللي عندي هنايا، كما كتلاحظ قلنا الأسود اللي هو ال zéro، ياك؟ باينة، والابيض هو 255، يعني ال plafond اش هو 255. ولكن علاش 255؟ علاش ما تكونش 300 ولا 400؟ علاش ال maximum هي 255؟ وعلاش هنايا عندي 8 المربعات، 8 les cases؟ ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة، ها ستة، ها سبعة، ها ثمانية. عندي 8 في ال red، وعندي 8 في ال green، وعندي 8 في ال bleu. علاش ما يكونش عندي 6 هنايا؟ علاش كيكون عندي 8؟ وعلاش ال plafond 255 كما كتشوفوها 255؟ علاش ما تكونش أكثر في نظركم؟ علاش؟ دابا غنشوفو علاش 255 هي أكبر قيمة، قلنا علاش ما تكونش 300 ولا 400. دابا غنشوفو واحد l'exemple باش تفهمو مزيان. دابا عندنا واحد l'exemple هنا، واحد ال couleur، ياك؟ قلنا ال couleur باش كنعبرو عليه في RGB بواحد الاحداثيات. قلنا les couleurs باش كيتكونوا؟ les couleurs كيتكونوا من الاحمر ومن الاخضر ومن الازرق، من ال red. وال green وال blue. عندي هنايا 245. هاد 245 اش كتعني؟ كتعني 245 في الاحمر، يعني غنهز واحد النسبة ديال الاحمر، اللون الاحمر 245 فيه، ياك؟ غنهز 245 في الاحمر في ال red، وغنهز 180 في ال green في الخضر، وغنهز 75 في ال blue. غادي ندمجهم غيعطوني هاد اللون هذا. هاد الساعة مزيان. قلنا حنا علاش ما تكونش هنايا 300 ولا 400؟ علاش ال plafond 255 وعلاش ال minimum zéro؟ قلنا ال minimum zéro يعني ما كاين حتى شي لون، يعني الظلام، ما كاين حتى شي courant. قلنا داك ال zéro الواحد راك كنرمزو لهم في ال binaire باش؟ بالاشارات الكهربائيه. كاين ال zéro يعني off، ما كاينش الضو، ما كاينش الكهرباء، ما كاينش شي شحنه كهربائيه، ما كاينش ال courant. ولا كانت واحد يعني راه كاين واحد ال courant. فاش كتكون 000 يعني كاين الظلام، يعني الاسود، black، يعني ال noir. دابا الا كانت 255 255 255 عندنا الابيض، يعني كنشدو ال maximum في الاحمر وال maximum في الخضر وال maximum في الزرق، كيعطيني الابيض. دابا قلنا حنا علاش 255؟ علاش ما تكونش اكثر من 255؟ خاصكم تعرفوا قبل من نشرح لكم علاش 255، خاصكم تعرفوا باللي هاد RGB هذا راه كيتحط في واحد octet. هذا واحد octet égal 1 بايت، يعني كيتحط في 1 بايت. يعني هاد القيمة تاع 245 راه كتحط هنايا في هاد المربعات هادو، في هاد ال bit، يعني خاصهم يعمروا هاد ال bit. الا convertit هاد 245 خاص هادوك الوحدات والزيروات في ال binaire يتحطوا لي هنايا في هاد الثمانية هادو، يعني 0 1 1 0 1 0 1 1 بحال هكا، يعني ما يفوتوش ليا الثمانية هادي. يعني 245 245 الا حولتها لل binaire خاصها تحط ليا في هاد البايت، وقلنا 1 byte égal 8 bits، يعني هاد ال RGB كامل راه كيتحط فاش؟ كيتحط في 1 بايت. المهم اللي خاصكم تعرفوا هنايا بلي ال RGB راه كيتحط في 1 بايت، يعني الا convertit 245 من décimal، هادي décimal، الا convertit ها لل binaire، حولتها لل binaire، كنبقى نقسم 245 على جوج وحنا غاديين، كتعطيني في الخارج كتعطيني في ال zéro الواحد. داك ال zéro واحد كيتحط هنايا، يعني خاصو يتحط كامل هنايا فاش؟ في 8 bits. هاد الساعة مزيان. دابا نشوفو حنا هاد الغوج، هاد ال red هذا، هاد 245 الا convertit ها لل binaire غتعطيني 1 0 1 0 1 1 1 1 1. مزيان، تحطت فاش؟ تحطت في 8 bits في واحد octet اللي هو 1 بايت. هاد الساعة مزيان. هادي هاد 1 0 1 0 1 1 1 1 1 الا convertit ها لل décimal غتعطيني 245. مزيان. دابا غنشوفو الخضر، ال green، هاد 180 الا convertit ها لل binaire غتعطيني 0 0 1 0 1 1 0 1. حتى هي اش؟ حتى هي تحولات ال binaire. هاد 180 تحولت لل binaire وتحطات في 8 bits. هذا 8 bits، ها bit الاول، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، يعني واحد octet، 1 byte. la même chose بالنسبة لل blue، حتى هو غيت convertit لل binaire غيتحط ليا فاش؟ في 8 bits. فاش كان هنا راه ساليت انايا، هنايا ساليت 75. الا حسبت من هنا لهنا غيعطيني 75، كنكمل بالزيروات، ياك؟ الا كان عندي شي عدد مثلا 10 غيسالي مثلا هنايا راه غنكمل بالزيروات، يعني ديما كيتحط فاش؟ في 8 bits. دابا غنرجع واحد التذكير. قلنا اش قلنا؟ هذا كيتسمى ال bit، ولا حسبت 8 ها هي البايت، يعني واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، يعني 8 bits كتسمى 1 بايت، 1 octet. دابا غنفترضو عندنا داك البايت ولا داك ال octet كاملو اش؟ كاملو فيه ال courant، كاملو فيه الوحدات، يعني واحد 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 واحد، يعني كاملو عامر بالوحدات. هاد الوحدات شنو هما؟ واحد ال signal، واحد ال courant، ماشي كنوزو ليه كحرف ولا كعدد. هو راه اش هو؟ كاين ال courant، ما كاينش ال courant، zéro ما كاينش ال courant، واحد كاين ال courant، باش تكونوا عارفين. دابا حنايا غنبداو من هنا. الا بدينا من هاد الواحد هذا اللي على اليمين، هذا كيتسمى le plus faible، يعني بحال قلتي الوحدات، العشرات، المئات، الالاف، وحنا غاديين، ياك؟ غنبداو من هذا. الا بدينا من هذا le plus faible هذا، شنو غنعطوه؟ غنضربوه في جوج اس اش؟ اس zéro. ديما اللي بنحولو من binaire décimal كنضربو في جوج à la puissance n، n كتبقى تزاد بواحد، يعني نضرب في جوج اس zéro، هذا مضروب في جوج اس واحد، في جوج اس واحد، هذا مضروب في جوج اس جوج، وحنا غاديين، وفي الاخر كنديرو الزائد. ها قلنا هنا جوج اس zéro اللي هي واحد، جوج اس واحد اللي هي جوج، جوج اس جوج اللي هي ربعة، et ainsi de suite حتى 128. دابا كل واحد غنعطي القيمة ديالو. هذا غنضربو واحد مضروب فاش؟ في جوج اس zéro اللي هي واحد، زائد جوج اس واحد اللي هي جوج اللي هي ثلاثة، واحد زائد جوج هي ثلاثة. غادي نحسبو كلشي. شحال غيعطينا؟ غيعطينا 255، غيعطيني 255. يعني ال plafond ديال RGB هو 255. قلنا ال RGB كيتحط فاش؟ في 8 bits اللي هي 1 octet. يعني normalement شحال غيعطيني؟ غيعطيني 255. يعني ال maximum ديال ال maximum ديال RGB في ال décimal هي 255. كنتمنى تكون وضحت لكم الصوره. المهم دابا نرجعو نكملو الفيديو. دابا حنا قلنا الصورة كتكبر وكتعطينا des pixels، كل بيكسيل عنده واحد الرمز ديال واحد الاحداثيات ديالو. دوك الاحداثيات هما كيتكونفيرتاو كيعطيونا ال binaire. دابا الفيديو ماش كتكون الفيديو؟ من تصاور، من frame. شنو وقع الفيديو؟ غيتقسم تا هو ال frame التصاور، عاد من التصاور غيكبروا غيعطيونا des pixels، pixel غناخذ الاحداثيات ديال كل تصويره، عاد ساعة كتكونفيرتاش ال binaire، عاد ساعة كترونسفير ال data. واش هادشي باين؟ شكون اللي ما فهمش؟